وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله: ما حكم إلباس الصبي لباسا مكتوبا عليه بعض أسماء الكفار، حيث انتشر هذا على الملابس الرياضية في الآونة الأخيرة؟ لا يجوز هذا. صدر فيه فتوى بتحريم لباس ما عليه شعار الكفار أو الصليب أو اللاعبين أو ما أشبه ذلك مما يعظم فيه الكفار. صدر فتوى بتحريم ذلك. نعم. يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله: الذي يلبس ما يلبسه الكفار ويكون على ظهره في لباسه اسم لاعب كافر ولا ينوي التشبه بذلك أو بهم، هذا تعظيم للكافر. ما دام يلبس الثوب اللي عليه اسم الكافر أو صورته، هذا تعظيم للكافر، ولا يجوز. هذا أقل أحواله أنه محرم، وإن كان يعظمه ويختار على ردته. نعم.